من المعروف إنه الأطفال دايماً تسعل أكثر بفصل الشتاء. هالحكي لأنه من المعروف إنه الهواء البارد من أكثر الأشياء اللي بتهيج الشعيبات والقصبات الهوائية وبتزيد من حساسية الجهاز التنفسي، بالإضافة إلى إنه نزلات البرد وأمراض الإنفلونزا والالتهابات الفيروسية وغيرها تكثر أيضاً بفصل الشتاء، واللي هي من أكثر الأسباب المعروفة للسعال بشكل عام، وأيضاً من محفزات نوبات الربو وحساسية الصدر. طيب كيف ممكن أنا أخفف من حدة السعال في فصل الشتاء؟ بداية بتدفئة الطفل، عدم تعرضه للأجواء الباردة مباشرة، علاج السعال وتقييمه من قبل الطبيب، خاصة إذا استمر لفترة طويلة أو كان مصحوب بتصفير أو صعوبة بالتنفس.